السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على غاية مرباح، الحارس اللي كسب، يعني وين كسب، نقولوا باللي كسب قلوب كل مغاربة، يعني بالاداء تاعو، بالاخلاق تاعو. لكن يبقى وين نعاودو نهضروها، يعني وين يبقى يعني السؤال اللي بدا نطرحه، ما كاش واحد راه يهضر على غاية مرباح اللي هو يستاهل باش يكون في المنتخب الوطني الجزائري. هذه باش يكون على بالكم، normalement هو يكون في المنتخب الوطني الجزائري. الاداء الثابت، يعني الاداء الثابت اللي راه يقدم فيه، هذه هي. بصح اش غادي تهدر خويا؟ واش تهدر؟ ما تنجمش تهدر. انت راك تشوف باللي رانا انت كيفاش عندك gardien ما غاديش يلعب لك، و gardien هذا صايك راه رايح، بعد نتايا ما تلعبش كاع، ما تلعبهاش. علاه ما تلعبهاش خويا؟ من حقه غاية مرباح يكون في المنتخب الوطني الجزائري، من حقه. ما راناش نكذبوا على ونقول هو الحارس المنتخب الجزائري لو كانت الأمور عادية، لأنه قادر يتحمل مسؤولية في أصعب المقابلات. ونزيد الإنسان، ونزيد نقولها، إنسان خلوق جدا جدا. يعني شاهدنا بعد الهدف، يعني وين كيفاش البكاء، يعني بكاء غاية مرباح يعني بهستيريا بعد الفوز على الدفاع الجديد. يعني وين نقولوا باللي يعني وين نقولوا باللي اللاعب هذا وين بصح والله سلك النادي تاعو واسي محمد. با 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 راحوا كاع عندها ودعم، والله لا راحوا كاع عندها، راحوا كاع عند غاية مرباح. هادو كاع مغاربة يبغوه. شوف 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 خاطش علاه سلكهم. ما نجمش والله تغيظه مسكين، ثانيك تغيظها، محقور في l'équipe nationale. واحد قال لي هذا حبيبك، واه حبيبي، نهدر معاه، خويا هذا، خويا ومتبعه من بكري وراجل. هذه والله العظيم اللقطة اللي شابه، المغاربة mais راحوا يجروا عنده، المغاربة mais راحوا يجروا عنده، والله العظيم اللقطة الشابة كاع. سلكهم من الطيحه تاع الشارع ولا والله لا سلكهم من الطيحه ودعم. وزعيم اخلاق الناس شاهدة عليه، والله لا زعيم والناس شاهدة عليه خويا، نقولها لك. ها ولا غاية مرباح هذا بالك راكم ناسينه، الله يشر بالك راكم ناسينه. على بالك باللي سلك النادي تاعو من الطيحه ولا ما على بالكش؟ على بالك des parties هو جابهم ولا ما على بالكش؟ على بالك باللي l'équipe لا يلعب فيها، على بالك باللي supporters الاخرين على بالك يموتوا عليه ولا ما على بالكمش؟ normalement المنتخب الوطني صاحبي، هذا normalement منتخب وطني. ما تجي تقول لي ماندريا ومنا ومنا منا، انا عندي هذا، انا عندي هذا فانيك مليح. هذا خالي افضل خليفة تاع مبولحي. علاه ما يعيطلوش ولا ما عندوش manager تابع للفيرما؟ بالك ما عندوش manager تابع للفيرما، يمكن ما عندوش manager تابع للفيرما. صنع الحادث صاحبي. ولا لا صنع الحدث، ولا لا صنع الحدث خويا شيطانه. كونت الدفاع الجديد ولك صاحبي، الناس ما شاء الله. تاع طنجة هذوك يموتوا عليه، تاع طنجة يموتوا عليه خويا. وانا نقول لك تاع طنجة يا ودي والله لا في عينيهم، عايلهم كاع الناس ما تعايلهمش كاع يا مربح. جماعة طنجة les supporters تاع يا ودي عايل كاع الناس ما تبقاش. مالك يا صاحبي خدامة سي تخدم. ناسي تخدم خويا مزعقة ولا لازمنا كيما لازمنا نشوفو لك كيفاه. لازم لك لعابة، ماشي لعابة استغفر الله يا ربي، لازم لك حارس كيما هذا يعطيك confiance. حارس كبير هذا كايا هذا. ولا لك يا ربي. gardien كيما هذا نعرف بلي هذا ال gardien كون جا تونسي ولا جا مصري ولا جا يلعب في l'équipe nationale. دابا راح نادي صغير، ماشي نادي صغير صراحة، نادي بيطيح risque معاهم. واحد اخر يخاف، واحد اخر يخاف حراسة. وين انقذهم من هزائم كانت هكا زعما. البارح مين ربح تاع كيف لا يدير ولا فرح فرح فرح، équipe كاملة راحت عنده خاطر نقذ المرمى يعني من 3 اهداف محققة. طنجة راهم وين راهم تاع الجماعة les supporters تاع طنجة كاع راحوا طاحوا عليه. اي غادي كاع يبقاو معاكم ولا اتحاد طنجة على بالك كاع راهم معاه. اتحاد طنجة على بالك هما جابوه prêt، هما جابوه prêt. هذا الشعب تاع طنجة قال لك هذا يقعد، قال لك هذا ولدنا يقعد، هذا نحتاجوه، هذا ولدنا، قال لك هذا ولدنا. حنا باش نقولوا له حنا convoqué مع l'équipe nationale، يستاهل منتخب وطني، يستاهل مكانة تاعو منتخب وطني كاينة. هذه هي، ما بقاوش نكذبوا على رواحنا. منتخب وطني بلاصتو راهي كاينه سبحان الله. هذه باش يكون على بالكم يعني، ما بقاوش نكذبوا على رواحنا. شوف بيش تشوف معليش. Normal عادي. لازم واحد، لازم له خدمة، لازم يتبع يشوف. الله لازم تتبع، لازم تشوف. هذا كايا مربح بالك ما مش قايل لك عليه، بالك ما على بالكش. يا سبحان الله. قول هذا كايا مربح انت ما قالوش عليه. لازم تقسي، تدخل شوف les gardiens جزائريين، دير حراس جزائريين يعني اللي راهم في تونس. شوف بالك كاين واحد في تونس، دير في مغرب، دير في المغرب، دير شوف، دير حراس جزائريين وقعد تحوس. تشوف غير ما قدامك. شوف المهم، شوف بينا ما تهدرش المباراة تاع اوغندا. هادو نتوما، بزاف، هادو نتوما. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، بارطاجونا les vidéos، واللي مشي abonné abonné معنا، وربي يحفظكم ودائما معكم بجديد. وصحيتو خاوتي، صح.